والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كتاب الكبائر كي جر. الكبيرة الرابعة في ترك الصلاة دين بكبائر تأفريسو صلاة نميل كسب رديم أو سين دين بكبائر سنكي جر. فصل وقد ورد في الحديث وان وجين فصلين كوين ردبت وقد ورد في الحديث حديث وان كي قدفه إن من حافظ على الصلوات المكتوبة واجبة أور كصلاة وقت سيت دلت كأمل مساجد الدلت أكسين أور أكرمه الله رب كرامي جراتان بخمس كرامات كرامة شني رب كرامي جرات نام صلاتي تنكدن سات وقت نوري مساجد الدلتين ربين كرامة شنك الناف كتوكو يرفع عنه ضيق العيش جيرو عريري تربين الرفول وتو إني أورين قبل اللي وتو إني قرب تشلي إني تهلي جيرو دنسا تإني تجمد ربين جريس وعذاب القبر عذاب قبر أما اللي ربين الرفول سديسو ويعطيه ربين كناف ويا قياما نمسن كتابه كتاب سا بيمينه أركساك مرقات كناف نمي كتاب سارك مرقات كنني في الليل ورليبان ويمر أما اللي يربها نمي سنين كالدنيا الرسالات أكدن ساق جبيسي وقت قدلت على الصراط صراط ربا كالبرق الخاطف أكا أنقاسو النمبتو أقاسي سبلتي صراط اللي يربه ترابت شنيسو ويدخل الجنة نمي صلاة الور جنسين بغير حساب دو جنسين حديث كيس كان قدوف ومن تهاون بها نم صلاة تنمود كيفت كصلاة تندت طبت كوقتان اندلن كامل مساجد الدفين دلن عاقبه الله ربي عقوبة إركا يجرات بخمس عشرة عقوبة قرآن شاني ربي إركا يجرات لباف مصيبة قرآن شاني سور ربي إركا يجرات نم صلاة تفتيت طبت 5 في الدنيا عقوبة شر ربي الدنيا إرت إركا يجرات تارك الصلاة و3 عند الموت عقوبة سدل أجيني دو أجر ربي إركاي و3 في القبر عقوبة سدل أجيني دو كيني قبره يجر قبره سر ربي إركاي و3 عند خروجه من القبر عقوبة سدل أجيني قبره سقبي كيني دي قيامة كان قد ربي إركا يجرات وأما اللاتي في الدنيا أكسي والتكون نشانتات عقوبان توكين تغري الدنيا تاير تغري لين جام سكرة الموت كموت كينز يعني يسلب رفور رجل تغري لين قبر هيس تغري لين جديد قيامة قباسا وأما اللاتي في الدنيا عقوبان ربي نم صلاة تنجبي سنركا يجرات الدنيا الرد فالأولى تدرى ينزع البركة من عمري سربي بركة سفور وتوغني ساكمل قدتها تلي عمل دنسايو كيسة فلن عمري لسبر كان خب لما سوى الثانية يمحى سيماء الصالحين من وجهه نور كي ورد دنس ربين فولسا يركاي فولسان يركاي نور كي سربين فولسا رتتر فولسا نور كي انخب فولسا قمتشون خب وتوغبين فريف مداغون في الخبات اللي ايجيني صلاة برديم كايني صلاة جبسين فولسا دكنا ترتا نور كين خب عقوبة ربي نركاي والثالثة عقوبان سديسو كل عمل يعمله عمل كمو كان متارك الصلاة النوجد لا يأجره الله عليه ربي نجر كيران كنوف إيجين صلاة يبليس وان كان دي كل أجر كيران كننيف والرابعة عقوبة ربي تارك الصلاة ركاي أفريسون لا يرفع له دعاء إلى السماء يوين ربك لا تربين دعودي سارا نقبل والخامسة عقوبا شنيسه ليس له حد في دعاء الصالحين وجد عدي مسلمين والتباتي سين دعاء ستكيسين أي بفتل أي بسن قود كيسا يمكننا نفنم تارك الصلاة يوين قفاي بفتل نرقد يوين مسلمين والانجر مسلمين أي بفتل إسقود رانكنا نف عقوبة ربي تارك الصلاة بوس وجينا الدنيا قباجر وأما اللاتي تصيبه عند الموت عقوبان متارك الصلاة بوجرات جاني سكرات الموت كيجر فإنه يموت ذليلا كتكو إسا يرين خبدو
إسان قابو خب كومار كان خم كنارتي إلى نرق إسا كان كيردو والثانية لم يسن يموت جائعا إسا بالخبو بلا نجيس جرات اللب رفولا والثالثة سديس يموت إندو عطشانا إسا ديبو خبدو ولو سقي بحار الدنيا ديبوس يسل بحري الدنيا شوف أفانسا قد ديبسني بحري الدنيا تن أفانسا يعني أفانسا نخني ما روي إنقوف يكان ديبو بو من عطشه ديبوس نرى إنبو يعني ديبون النخب ديبوان بسان ديكون نمباسنيميت ديبون في سخب تسببتي إنكارت ربي نركاية تنت أجس أركاخبا وتو بحري الدنيا فانتنا خان اللي ديبون بهوت وأما اللاتي تصيبه في قبره عقوب دين متارك الصلاة بوجرات قبره سكيست فالأولى تخرى يضيق عليه قبره نم تارك الصلاة قبره سيتلبسا قبره تعرير تجن حتى تختلف فيه أضلاعه حق قبر سن كيسة جناتي ساني والمرود كجناتي مرقا إني كبتاك يكي مريني ترابتود قبري أكسي تلبسا قبري بلو أماتا نميلا مسد كيد سيني إيل خوتي أمنم أولاني رنتان اتلبساني أكسو جن والثانية عقوبا لم يسو تربي نركاي قبري هيسد يوقد عليه القبر قبري ربي نتقول نارا إبدتو ربي إبد قبري هيسد تقول يتقلب غرغغل غربچسون على العبد چله إر غرغغل ليلا ونهارا الكنيغيال قبرين انك تاوسن يچلم نارتيت الكنيغيا سنم كيسا چنا چسا غرغغل چنا كسين عذابا والثالثه عقوبان سديسو يسلط عليه ربي نتسلط اترغنمچسون في قبره قبري سكيست ثعبان بوف ترغ ربين اسمه بوفس مخانسا الشجاع الأقرع رنين بوفجي سيجي وانت كل سودان كأمل سونكين رفين سمتا كان شوف الربوسيت كرفين سيون قل يعني بوفكسس ربين ترك عيناه من نار التيسا لمان إلى نار تيت بوفسون وأظفاره من حديد خينشي سالين سبيل طول كل ظفر خينشي كمو دير النيسا مسيرة يوم أغلف بيتك تديما نيغا خينشيسا يكلم الميت ميتي قبره درك الدنيا الرسالات قبل إسكان دبت بفكان فيقول واند أنا الشجاع الأقرع أنك تجمخارة وتوفنيت واندون أن انجيسي كأمل الرفين سمتان قبل وصوته مثل الرعد أجينا كسيدة دبسون قون إسان من ديسو بكيا فكات القاصف من ديسوسون تا يعني متنم ترساسي تأكسسون فكات يقول وانا ربفكان أمرني ربي أن أضربك ربي كيوان إن أمرك نباس سيكان أغن سيرو كان انسناد ربي أمرك نباسيران على تضييع صلاة الصبح صلاة الصبح ترمان درب الليسي إرتي أغن سيوران كان سيرو ربيني أمرك نباس إلى طلوع الفجر أغدون قباتت وقت صلاة جيت الرب الله أغدون قباتت أن انسوم يادائران بفكان وأضربك أمل سيرو على تضييع صلاة الظهر صلاة الظهر أتنبلس سببتي سيتي أنا نجد ظهري إلا سيرو إلى العصر أقسرق وتنام بفكان وأضربك أمل سيران على تضييع صلاة العصر بلسيتي أتنرماندر صلاة عصر بلس سببتي سيتي وقت عصر غير بالله إلى المغرب مغرب غهنتي أن نسير أوائران وأضربك أمل سيران على تضييع صلاة المغرب صلاة مغربتها ترماندر بلسيت سببتي إسيتي ودا صلاة سنجيت تسير أيران إلى العشاء عشدين جيتت وأضربك سيران على تضييع صلاة العشاء أك صلاة سببتي صلاة عشاء ترماندر قبل لفتيف وقت صلاة عشاء سنر بالله إلى الصبح صبح قالت أن نسوم كسائران ورابسين ونين كان بوفي كان كسنان بوف كان كأكن أمي هته لبغنغا ويتبوس ربي قبره ستترك فكلما ضربه وجب في سن كميو ضربة وجب في سن يغوص غربچ سن نمسن إلي في الأرض لفكيس 70 ذراعا لأم ترباتما يعني وجب في كوران لف قلبت أقرن لأم ترباتما شوف فلا يزال في الأرض معذبا نمسن الرنزول أقص لفكيسة عذابا إلى يوم القيامة ويا قيامة حق يامان جيتت أكسب قبر سن كيس ربين عذاب درات نم تارك الصلاة وأما اللاتي تصيبه عند خروجه من قبره
عقوب دين منم تارك صلاة بود وجه إني قبره سقبي في موقف القيامة ديد قيامة يست عقوب ربي نركا يجراته كتكوف شدة الحساب حساب ربي نتيجبيز أتماب صلاة دولتين لأني حساب تيجبيزا لميسو وسخط الرب ربي تتدلن جرات سديس ودخول النار نار تسين أيوني فايدان لبي نساء تنجرت وفي رواية لبي وان كجرا فإنه نم تارك الصلاة يأتي يوم القيامة ويقيام قدف وعلى وجهه إسفو لسقبا 3 أسطر مكتوبات كفول سكن قبا صدر سدن خرهب إسا كسر بين قباس جرات السطر الأول صدر قباه سوان خرهبا يا مضيع حق الله يا نمج حق ربي قبل إسكان يا نم صلاتي تكتبت كان لنا كسفول سر قرآن السطر الثاني صدر لم يسوان الرقرهبا يا مخصوصا بغضب الله يا نم رب دلن سور ربي إسج الله خاصة بيكي سار دلن سور ربي إسج الله تجي تدني أكسر القرآن السطر الثالث صدر سديسو وانك سقرهبا كما ضيعت في الدنيا حق الله أكتن أرمان دور الدنيا رت حق ربي قبل ليست كاتن صلاتي قبل ليست فآيس اليوم من رحمة الله أرت اللي رحمة ربي خورسة لدني أكسر القرآن فولسا وعن ابن عباس عبد الله بن عباس وان الرقدمان رضي الله عنهما قال وان عبد الله بن عباس إذا كان يوم القيامة قاف يقيام قهن يؤتى بالرجل رمان قدفا فيوقف إن آبا نمكان بين يدي الله عز وجل فور درابا فيؤمر به إلى النار وجتا ربي من نمكان نار تجيسين فيقول قربتشكا وانب يا ربي لماذا يا رب ما في نار تنجيسا دنبينا نجدان النار الأخبار لربي سقافت فيقول الله تعالى ربي واندون لتأخير الصلاة عن أوقاتها سبب تأتي صلاة إيجي بوست وقت يسير كاتي وقت يسيرة دلن سبب تسنيف نارتي سينتين لم يسوى نارتي سيجيسي وحلفك بي كاذبا سبب تأتي وان أرارت مروك ممخك ينككت سبب تسنيف نارتي سينتين ربي سبحانه وتعالى وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي وان الرقدمان أنه رسولا قال وان اليوم قيتك لأصحابه صحابي ساتي وان النبي قيتك اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما يا رب نويا كنج إيسا كان بميدا ستن كيس نم نسيبها ماتي نم نحرستي إرى حرام تشنل يا رب نكيس تشيري لرب كرتي نويا كولي إيسا كان نم نسيبها ما يا رب نكيسا انتاسين يا رب نم محرومك يعني نحرستي ربي تيرى حرام تشن نكيسا انتوچين نويا مج إيسا كور نسيب دنسا كأمل نحرستي ربي اللي خورانيف متوچري أكسيت أي بفت نبيين ثم قال دوبان النبيين بعد سن أتدرون بيت صحابتي من الشقي المحروم نمين سيبها ما كان حرست ربي الرفقيسا إن بيكتو إدقافت إنا قالوا وانت صحابان من هو يا رسول الله رسولك ربي بيكنو إن نميسن إتقافت قال وان النبيين تارك الصلاة نمين سيبها ما كان حرست ربي لين إسر حراما نم تارك الصلاة يا نبيين صلى الله عليه وسلم وروي وانغ وريا أنه أول من يسود يوم القيامة نمي خرافيته ويا قيامة فوليس دكاني سجراتا ويا قيامة نمغري فوليسا دكانا كغر اللي فوليسا النور ربي سبحانه وتعالى يوم تبيض وجوه وتسود وجوه ربي ورفول قراتي سنسون ورسون كيسا نمي خرافيته قراتي سجراتا وجوه تارك الصلاة وتارك الصلاة فوليساني دكاني سجراتا وأن في جهنم وان كيجرا واديا لغا كيجر يقال له لكسوان رنين الملحم رنين فيه لكسوان كيجرا حيات بوتي روغا كيجر كل حية بوتين تقوان سينجيت بوتين تمن قياسيسي فخن رقبة البعير هذا مرمى كرمي قالا أغسجيت يعني فخنين الصلابة والغلد بانا ججبين أكم يعني بوتين سن جبات أك مرم كرم قالا أجس جبات أجس جي تملي طولها ديرني بوتي سني مسيرة شهر لفجتك تديما أجس جي تديرني سي تلسع نيات بوتين سنين تارك الصلاة نيات فيغلي سمها سنكين سيدوب اندنفت يكان اندت في جسمه جسم نم تارك الصلاة كيسين نياتكان سنكين تان كيد ديمتي نفكان بيجي نيات 70 سنة تنغن ترباتها
سنكين سن أدان تنكي سنبد أدان بوتي تاني قن ترباتمنا في سكيدين ثم بعد قن ترباتمنا في والنياتي يتهرى لحمه أي يتساقط لحمه فون سأم تتني الرجيغان بعد سنم فون الرجيغاني لفين الله قدفت عقوبة ربي تارك الصلاة ركاي وجرات قبره ست حكاية قصة روي وانغ وريا أن امرأة من بني إسرائيل أجسلانتين تكتب بني إسرائيل جاءت سين قدفت وريا إلى موسى عليه السلام نبي الله موسى قدفت فقالت وانت إسلانتين يا رسول الله رسول ربي إني أذنبت ذنبا عظيما أندم بأكمل قدو جده وقد تبت منه إلى الله تعالى أمن ربي ترتوبة فادعوا الله ربنا كدد أن يغفر لي ذنبي أقربين دمتي سنة أرارم ربنا كدد ويتوب علي أقربين توبنا الرفور ربنا كدد نبي الله موسى فقال لها موسى عليه السلام نبي الله موسى وانسلانتي تانين وما ذنبك دمبينة نجت مانين إنها قالت وانت يا نبي الله نبي ربي إني زنيت عن الزنا وجد إني زنيت عن الزنا وجد وولدت أما اللين دلي ولدا إلمان زنا دلي فقتلته إجيسيتين دمبينا نجد زنا وجد سنيو دمبيهمتو زنا سنير الفاد إلمان دلينان إلمان كان لإيج إجيسيتين فقال لها موسى عليه السلام نبي الله موسى واندين اخرجي يا فاجرة انت الفاجرة رب بك نبرا بهرين لا تنزل نار من السماء نارتين سمايك سنقبوته فتحرقنا نوغبني بشؤمك نسيب همينك كيتيب سبب تدين بتتيتي نارتين سمايك سقبوته نوغبني نبرا بهرين أثنى موانم توجد زنان سين وانهمتو ilmaan eeged anan ijjeesulle waan hamtu nubira baherin atin namnami yani atbira jattayusi walin halagamu فخرجت جتان بات سنانتين تان من عنده نبي الله موسى بربات منكسرة القلب إسين أني نسي جبخب إسين مورل جبت كأني نسي جبت إسي أكسي سنتي كدلي نتبوت بربات فنزل جبريل عليه السلام جبريل نبي الله موسى قبويم وقال وانا جبريل يا موسى يا نبي موسى الرب تعالى يقول لك ربي وانسين تشوجر لما رددت التائبة يا موسى انت التوبة ديبي تسد في ربنا كرد سينة ما ففر ديبي ستر ربيني تنسيغافة تشوجرين أما وجدت شرا منها أتنا مسيرها ما تتكنغر كام مسلانتي تنفر ديبي ست إلي ربين تنسيغافة تشوجرين قال موسى نبي الله موسى وانب ومن هو شر منها نمي إسلانتي تنرهما انجرا إسلانتي زنا والفاتحة ملي المان كان إجيف نمي إسلانتي تنرهما خر انجرا نبي الله موسى قافت قال وانا الجبريل تارك الصلاة نم تارك الصلاة إسلانتي تنلي إرهما عامدا كأملي بكبر ديم متعمدا كيادتي أملي كسكيف ما جبر ديم نم سنتي إسلانتي تنلي دم بين سيرهم تويرين حكاية أخرى قصة لبي عن بعض السلف والسلف الصالح قريوان رقدما أنه سلف الصالحين كنين أتى قد في أخت له ماتت وبليتي ستدو تكو أول قدوف فسقط إنبوي كيس منه بورصة دكتكو تربوي فيه كبورصة كيس مال أورينجر في قبرها قبر وبليتي ستان كيس الروي فلم يشعر به إن دري إن يوجسني نقري أحد نميت كلين أكسمت أول كان كيست الرانفتني بيت ديبسا حتى انصرف عن قبرها هذا نميتش كان قبر وبليتتان نبرا قالت ثم إيجي قال ذكره خابت بورسا سكان أجن أول كيب خابت فرجع قد ديبي إلى قبرها قبر وبليتي سا قد ديبي فنبشه قبرها خط بعدما انصرف الناس إيجي نمي دود قالت قبرها ختم بورسا كان كي بربادتا فوجد القبر قبرها رجيون ختيت يشعل عليها نارا كإبدك سقول موجر قبر أكسيارك فرد التراب عليها بورسا كانوا لك سبي يمتانا متديبس ورجع عند نمشكان إلى أمه قرارسات ديبي باكيا إسام بوي حزينا كمركتهم فقال وانا نمشكان يا أماه آرتي أخبريني نتم عن أختي أبليتي محالة يسير نتم وما كانت تعمل يسين درمانا كان قد وجدت آرسا قافت إنان قالت وانتين وما سؤالك عنها أتما في انتل سنر نقافت
إن تلتنا اترابت أركا ولنقبنو ما نرفيتنا وديفت تقافت إنان قال وانا نمتكان يا أمي آلتي رأيت قبرها عن قبر إن تلتين أرقى يشتعل عليها نارا يسيء بالدكي سقول موجر أرقى موانسين الدنيا رقتات نتميرين قال وانا فبكت إنبوتي أرتينتان إنا كسرين النان وقالت وانت يا ولدي قربهي كانت أختك آت قبليتين تتوان سنتات تتهاون بالصلاة صلاة دكيفت صلاة تفت صلاة نسي ومامد وتؤخرها صلاة أمالي إيجا كيبوسد عن وقتها وقت يسير إيجا كيبوسدي سبب تسنيف ربي بتأكن عذابنا نتن فهذا حال من يؤخر الصلاة عن وقتها نم صلاة وقت يسير إيجا كيبوس كآساهم قل دبر كيوكان حاجم في قل دبر كواري قل دبر كدنتي سادبي قل بي كصلاة تا وقت يسير رب اللي سفل فردلت حالا نساءك كان فكيف حال من لا يصلي نما ممر تكل دلفت دابا كمخانس إسلام ومو فنسأل الله ربكين كان سنحالا سختري أن يعيننا أقرب خارقار على المحافظة عليها تكسيت وصلاة تكسين الرد في أوقاتها وقت سيت تكسين الرد لن مساجد تملن ويندنا إنه رب جواد أرجى كريم دنسا فصل كوان الردبت في عقوبة من ينقر الصلاة نم صلاة درد كصلاة تنكيسة أمو الدمج الله لفان رأو كأكدن صلاة تنمراغسين كأد لفان تخيو دمسون الرولين جيو ولا يتم ركوعها كأجا جلب خبت اللي جلب كان كيسة تنتر كأكن جلب خبت دمسون الديبين ولا سجودها كأجا سجود اللي سجود سن كيسة تنتر عقوبة نميز قفص لنا الردبت كان وقد روي وانقوريا في تفسير قول الله تعالى جج ربك تفسير ساكيسا وانقوريا فويل للمصلين قلالنا ارتيك وردلته الذين هم عن صلاتهم ساهون ورصلاتي ساني الرانفة قلالنا ارتيك ورسني ربيني فويل للمصلين قلالنا ارتيك وردلته ورسوا وركمي الذين هم عن صلاتهم ساهون ورد صلاة دلت صلاة ثاني الرافت تفسير آية تنكست وانغوريا أي أكستون إنه نمس الذي ينقر الصلاة كصلاة سكيستي يعني متى أكرم جلق قبط كوجه ركوعيتي فوجه سجود الله انقطع فنجو ولا يتم ركوعها ولا سجودها كصلاة أكرم جلق كيكي سكاو كركوع خطيسين كسجود خطيسين سنبانا الذين هم عن صلاتهم ساهون تفسير آياتنا سنكيسا قوريا وثبت في الصحيحين بخاري مسلم وانكي قد في عن أبي هريرة رضي الله عنه أبي هريرة رقدما أن رجلا نمتك دخل المسجد مساجد قسين ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس فيه يسين بيجي مساجد كيتاو نمي صحابتك مساجد قسين فصلى الرجل نمكان دلت ثم بعد دلت الربا جاء قد فيه فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم نبي سلام فرد عليه السلام نبي نجي كان دي بسيف ثم قال له نبي ايجي سوان لين متشكانين ارجع فصلي مين تديبي دلد فإنك لم تصلي أتي وما دلد نيرين نبي فرجع نم كان تديبي فصلى دلد كما صلى أكم ريفو دلد كان أكسم تديبي سدلد ثم جاء قال في أمل مرو لميسو فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم نبي سلام فرد عليه السلام نبي اللي نجي دي بسيف ثم قال نبي وانا دين نجي دي بسيف الربي ارجع مين أما اللي ديبي فصلي دلد فإنك لم تصلي وما دلد لمين دلد إلين فرجع نم كان تم اللي ديبي فصلى دلد كما صلى أكم ريف دلد كان دلد ثم جاء قد في فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم بفي نبي ربي سلام فرد عليه السلام نبي نجي كان جوابه وقال وانا دين نبي ارجع فصلي مين أما اللي ميت ديبي دلد فإنك لم تصلي أتوما دلني دلونة دلت تريف تنشوف تاني مين أما اللي ديبي دلد دين 3 مرات نبي مر السديت ديبي سمين مي دلد دين فقال واند في الثالثة مر سديس نبي ديبي سينا نبي صحابك واند والذي بعثك بالحق ربي حق سيقباس سيكك يا رسول الله رسول ربي ما أحسن غيره أنت أغني الرئيم بيك أغني المداخص بيك فعلمني نبرسيسين مرو سدين بيجين تديبس
أكسن شوف وان دندو كتبرتي ساكا إني بيك شوفنا مداخس سنو مران انتاني تنديبي لنين وجتا وانن ربي دوغان سيقباسين سيكا كده أغان الرمبيكو نبرسي سيري نبيين فقال صلى الله عليه وسلم نبي ربي وانين إذا قمت إلى الصلاة فكبر وجهر في صلاة ولجت الله أكبر لتكبير سد ثم بعد تكبيرة الإحرام لك اقرأ أخري ما تيسر معك من القرآن قرآن كيوانة بيت كسي سبلة أخري ثم بعد قرآن كأخري الربات اركع جلب خبد حتى تطمئن راكعا أجت جلبك ستة ترتد ركوع أجت الركوع كيست ترتد لنبيين ثم بعد ركوع دي الربات ارفع متكك والفرار ركوع حتى تعتدل أجت خط وفتت قائما أول الجمت أول إجي أول الجم كيست دي كتر حقل فين تمو فلايسيد ديبتت ثم بعد سن أسجد سجود بوي حتى تطمئن ساجدا أجت سجود سن كيست ترتد الدكان لفان تختار أول فورين سجود سن كيست دي كتر ثم بعد دي كتر تيد اجلس تفدم حتى تطمئن جالسا أجت تيسم كيست ترتد تيسم مما رب اغفر لي كيست تخريان تسجود لمان الدثان نميغري كأركيسا لفتاو كأركيو لفان فرنا ملي سجود متانتي ديبي أكسيمت أركي هكيل جلبون هكير كيد تيسم كيسة دي كتر سجود لميسوان بعد سن سرفران ثم بعد سن أسجد سجود لميسوبي حتى تطمئن ساجدا أغت سجود سن كيسة دي كتر تت ركعتك وان كيسة فران شوف نبيجي النايتين وانا ديندو بعد سن وافعل ذلك في صلاتك كلها صلاتي تتشوف كس كيسة تجد إليه نبيين أكركعة كيسة تجد ترك علامتك صبحي اللي أكنوا ما تجد لميسو تركع سديتك مغربا اللي سدين وكانت تجد تركع فريت الرافت تان اللي أكنت تجد إليه نبيين وروى الإمام أحمد وان قوري رضي الله عنهم عن البدري نم صحابي كبدر ولكي بدر كيجر تكر وان قوري رضي الله عنه قال وان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي وان لا تجزئ صلاتين جيد صلاتين واجبنا من رامبوسيت لا يقيم الرجل فيها صلاة سنتنا من كيسة قجيلشين صلبه دودسا صلاة سنة من جيد صلاة ربينا من رفور تاف صلاة في الركوع كيسة من دود قجيل فتين كدودنا ما إن متراب والسجود كسجود كيسة من دود قجيل فتين صلاة سن ربينا من رأي نخبل صلاة سن انتات نبينا كان صلى الله عليه وسلم رواه أبو داود قديم أيضا أما اللي اسمه قديم والترمذي لنا قديم وقال وانا الترمذي حديث حسن صحيح حديثكم حديث صحيحات كأما اللي دنسايا وفي رواية أخرى رواية بوان كيجرا حتى يقيم ظهره في الركوع والسجود أغنمي أجيني صلاة كيجر ركوعي في سجودي كيسلي دقدي ساخجيل فتود صلاة سوامانا ما ينقوت النبي صلى الله عليه وسلم وهذا نص عن النبي صلى الله عليه وسلم تلين نسكي دبي أدي نبي رقدوفت في أن من صلى نم صلاة دلت ولم يقم ظهره كدوب دقدي سان قجيل فن بعد الركوع أجا الركوع الربي أجا الديبي كان ندود قجيل فن والسجود أجا سجود الربي اللي كما كان أكجا خرجر أجا الركوع قد بوين كينو ولد كان أكن نجر أكسد ديبي إنين قجيلين يكان وجه سجود الربيه اللي سجود الرول ديبي تاين أكسد قجيلين كأنه متمول فرة أما اللي تديبس فصلاته باطلة صلاة نساء باطل وهذا في صلاة الفرض صلاة واجب بانا وكذا الطمأنينة إيش معناه نسي أن يستقر كل عضو أبنتي تمو إسين جبات في موضعه فلايسيد أبنتي تمو فلاي رفران إسين سين كأبنتي تمو إسين قجلت بانا طمأنينة إيشون وثبت عنه صلى الله عليه وسلم نبي وان رسولنا ذاك نبي رقدما أنه قال نبي وان أشد الناس سرقة نم شوف نمير هما قرهتوتي قرهناتي نم شوف رهما الذي يسرق من صلاته نم صلاتي سهات النبي هتو شوف نمير هما نم صلاتي سهات قالابتي بيهتو مثل نم صلاتي سهات ترما قيل وانا وكيف يسرق من صلاته نم كم صلاتي سهات النبي غافتا قال وان النبي لا يقيم ركوعها ولا سجودها ركوعي ساتب سجودي سالن خطيفت كامل تفت ديكم توكا كان دوفات
نمتايو صوب ولا القراءة فيها آخر سالك كامل تفد ديكم توكا كان ديو فاد نمسن إنمو خيان جر وروى الإمام أحمد وانقوري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قال وانل لا ينظر الله ربي اللال إلى رجل قرن بك ربي اللال صلاتي ساس ملتي نقبل لا يقيم صلبه نمج دقدسان قجلفا بين ركوعه وسجوده ركوعي ساتي بسجودي سيدود ودا ركوعي راول ديبس دقدسان قجلفا ودا سجودي خرار والديبي لدقدسان قجلفا ربي انقرساته ملتي النبي صلى الله عليه وسلم وقال صلى الله عليه وسلم نبي وان الحديث لبكيست تلك صلاة المنافق سن صلاة منافقات بيكا صلاة منافقة سن صلاة أكم يجلس نمشو فرتيفت إسان ميرانيات كيوكاني آساو نمشي قلقل فرمتها أسر وقتها حتى إذا كانت بين قرني شيطان حقو جاءدون سين ديو سين جيت كاقي سين ريتي سين ديارتات كاي سين قافلم كشيطان سين الدسين قام أماتن لجت أدون نديتي أماتن الكوت فنقر إنكو كسا 4 مرة أفر أدي سلفان دو لا يذكر الله فيها ربك ستنقاب صلاة سن إساف أدو والسام مدر والنخابة ربي أن يكيس جرت إلا قليلا نجد قدك فكيس ترقمالي ذكر ربي تيوي صلاة سن كيس جرت صلاة أكسي سن تنامي وقتها والسام كنامي وقتها يسيك سلا دولة كانوا إن دولة إتم لانسي أدو يجرتون إني والساما سن صلاة منافقات بيك النبي صلى الله عليه وسلم وعن أبي موسى قال أبي موسى وان رقدما قال وان أبي موسى صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي قردي يوم قيتك دلتشيس بأصحابه صحابي سدلتشيس ثم جلس تيفت فدخل رجل نمتكم مساجد قسيني فقام أولجت يصلي إسان دلت فجعل وانتين مكان كقسين دلت كن يركع الركوع وينقر سجوده سجود إسان لأدلف ووران أدلفان تخي أجم سن الرؤول فوري أما لا أدلفت ديبس فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي رب وانر ترون هذا نم كان قرتو كما كان دلتو جركان لو مات يسل الندوي مات على غير ملة محمد صلى الله عليه وسلم دين نبي الله محمد انتهين الردوين ماني فنان ينقر صلاته صلاتي سكيست أدلفا ووران كما ينقر الغراب الدم أكيكا كون نديق وران كاين نديق أجل فنيات الني وراني النيد أكس أجل تاي صلاتي سكيست أدلفا وورانا صلاتنا كان انجرتو النبي أخرجه أبو بكر بن خزيمة قوري حديثا في صحيحه صحيح سكيست وعن عمر بن الخطاب وعن رقوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وان النبي ما من مصل نمدلة جر إلا نمدلت كم وملك عن يمينه وملك عن يساره ملائكتي تمرقاف بتال ليس جنمدلت فإن أتمها وجن صلاة خطيفة إن كاملة ندلت عرجا بها إلى الله عز وجل ملائكتي تال لما صلاة تنفوتي قرب بأولين كرت أتشيسا صلاة تالن أتشتي ربك لطيف وإن لم يتمها يوين أمو صلاة خطيفا كاين ركوعي سجودي بأخري ساتي بن صلاة أفريك ضرب بها وجهه صلاة تان الرفوت فولق نفتي برايات صلاة تان لنبار وروى بيهقي لنقوري بسنده سند ساتين عن عبادة بن الصامت الرقوري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أغنبي ربي النيل من توضأ نم ويسيفت وأحسن الوضوء كويسس أكدا سمر أخفت كسسد ويسيفت كأما اللي أبن دخين سامل فلان أكدا صدق ثم قام كبعد سنولجت إلى الصلاة قر صلاة أولجت كدوب صلاة تاندلت فأتم ركوعها ركوع الله كدن سخت إسدلت وسجودها سجود سل خت إسدلت والقراءة فيها أخريسا وكيس التخريان اللي قرآن كي اللي خت إسكيس التخريب قالت الصلاة صلاة تاوانتون حفظك الله كما حفظتني أكتنا تكسد كان كاتنا الأورت كان ربي ستكسس الأور نتي صلاة تارب كرتيف ثم صعد بها إلى السماء سماء تانم فورني أولين كوران ملائكتي يان ولها ضوء ونور إسي إبسي خبد تنور كي خبد إسي أكسي صلاة تان أولين يان ففتحت لها أبواب السماء الباب السماء كمدر بناني أولم ديم صلاة تان حتى ينتهى بها إلى الله عز وجل أقدم ديماني فل ربي قدين رفني صلاة تان فتشفع لصاحبها أباي سيتي فل ربي سنتي ربك الأتيفم ربي دبت
أقرب نم كان جنة جيس وإن لم يتم ركوعها وجنا مجدولة تكون صلاته في ركوع خطيسنو ولا سجودها وجن سجود خطيسن ولا القراءة فيها وجن وانكس تخرير من خطيسن قالت الصلاة صلاة تاوانتون ضيعك الله كما ضيعتني ربي سيكن ربي سيبليسن التين أكت النبليسد كان ثم صعد بها إلى السماء أم ملائكتي فوريغر سماء ولنور صلاتي بدوتان وعليها ظلمة إسيد كنتيرتيد كابانو قد مداخفتني سيأكنا كيانين فأغلقت دونها أبواب السماء يوسين ديما رفتيوان همتون نقد ديمراني الباب رجفة الباب سمائي كمو رجفا ثم تلف وجاتي جيت فلا سينتدب تلف إمر مرنا مرتد كما يلف الثوب الخالق أكوية جت ولرممرا فيضرب بها وجه صاحبها أتشي قد دربتني نمتش بليس كان فولا قديسا أكات النبليس تكربس بليس نتيسين لنا بار وعن سلمان الفارسي وان رقدم رضي الله عنه قال وانل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي الرب وانل الصلاة صلاة مكيال كيلو نمي وإن بي مكان فمن وفى نم كيلو كان نمجود وفي له إسل أجرك بوتنيك الننيف يا صلاة تم آخفت أكد سبوتتيد أجرك مجوسي هنن ومن طفف نم مغلاس كان إرس فقد علمتم إسن نبرة ما قال الله في المطففين والنبي ورغلاس الرسكيس دبتنا دغيتن قال الله تعالى ربي وانل ويل للمطففين ورغلاس الجوان مبيم ميزان يقال نيانيا ويتانان ورجوان مبيم ويلكس الرس هلاقي تهي في الربين والمطففون هو إن المنقص نم إرس للكيل كيلو أو الوزن يكان ميزان الرس أو الذراع يكان متري فنضم وين بمن إرس أو الصلاة يكان نم صلاة الردلت وعدهم الله ربي ورسن شفنا يميف بويل قلان ميف هلاقي ميف وهو ويل سلين واد لكتك في جهنم كجهنم كيديم تستغيث جهنم من حره كجهنمان أو لسائر رب الديت نعوذ بالله منه قلان سنيف نارت سنير رب شينا دين وعن ابن عباس عبد الله بن عباس وان الرقدم رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي الرب وان إذا سجد أحدكم تكوكيسان أجين سجود فليضع وجهه وأنفه ويديه على الأرض فول ساتي فنان ساتي أركسان لآلاف نخوتي رجان سجود فإن الله تعالى ربي نلتي أوحى إلي أن وحيود أن أسجد أغن سجود على 7 أعضاء أغن أبنتي تربر سجود تربين أمر النبيين الجبهة والأنف هتكو أدى فنا ولنجرة أكس اللفكيت مالي أدى الله لفكيت فنا لفنان قسي تجا سجود والكفين تالين كتلمان لفنخن چخيل اللي ألقورا مالي لفنخن والركبتين أفريس وفشنيسون جلب لمان وصدور القدمين جهيس وفتربيسون ليني قبي ميلاتي سن أونتي سن تربان أغن الرسجود ربي إن أمر النبيين وألا أكف أغن لنور شعر الرفيس وجر رفيسي قدتها تلي رفيسون أولنور والفاق بي أكسيت أركتك سنت مشغول تي أركتك ولا فخبدان سجود ولا ثوبا ويافا وياكسر ريفا أغتي ويسن غويفا إت مشغول انتان يا لبي أركك كيف لسر رفيان يركا يكسيت ركوع سجود فمن صلى نمدلت ولم يعطي كل عضو منها كابن تموي كننيف حقه حق إسان كننيف كذوب ابن الدري حق سيبا ليس أكسد دلت لعنه ذلك العضو ابن سنت أبار جرات حتى يفرغ من صلاة أجل صلاتك سبوت ابن سنت إني حق يسن أوت أبار وروى البخاري وانقوي عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أن رجلا أنه حذيفة رأى نرق رجلا يصلي نمدلترك ولا يتم ركوع الصلاة كذوب ركوع صلاة إسان خطيفا نم صلاة دلت كصلاة صندوق ركوع خطيسنرك ولا سجودا كوجا سجود لسجود خطيسنرك حذيفة بن اليمان ترك إنا فقال له حذيفة وانا لإنم كانين صليت أتندلتك ولو مت يؤتم مدود وأنت تصلي هذه الصلاة سين صلاة تندلت يؤت دوت مت على غير فطرة محمد صلى الله عليه وسلم دين نبي الله محمد تهين الردوت هو غباردين يسين سلا أكن سين حالة بجرة تندوت دين إسلام مدي تورة دونين دين الإسلام دين أك نبي دفين الرد من ملوار فرما مخايمة نكفر انتهى نمت
وفي رواية أبي داود وان كجرا أنه أبي داود قال وانر أنه حذيفة وانر إنم كان منذ كم تصلي هذه الصلاة إيجي قلنا قمي أكنا دلتشو جرتا يرغافة نم كان إنان قال وانر نمي كان منذ 40 سنة إيجي قلنا فرتما يوانا كنما دلتشو جرا قال وانر حذيفة وانر ما صليت منذ 40 سنة شيئا إيجي قلنا فرتماتو وانا دلتيون جرتين دنون تتيتو يسين تنمتاد قلنا فرتماتو أتومار كان خبرين ولو مت يسلات دوت مت على غير فطرة محمد صلى الله عليه وسلم دين نبي الله محمد تنتهي سلا الرد تيدين وكان الحسن البصري وانت يقول كيرتي يا ابن آدم يا إلمان آدم أي شيء يعز عليك من دينك دينك وانرسي قدو جرا وانرسي جبدو جرا إذا هانت عليك صلاتك أجى صلاة تتيسين سلاف أجى صلاة تتيسين سيريرت كصلاة تتسر قيمة وان دبياتم ألفين خبدون جرا دينة كيست وان دبينة صلاة الفيست ماني وأنت أول ما تسأل عنها يوم القيامة كبويا قيامة والنفستي الرسقافة جرات اللي صلاة تنا يو صلاة بليست ونجبدون ترك خبد دبين من دين إسلام كيست كما تقدم أكم نبرق الدبر والنخار في تنم قافة صلاتي من قول النبي صلى الله عليه وسلم أكنا بجين أول ما يحاسب العبد يوم القيامة من عمله صلاته والنعمل لما كيسا قيامة فاستنم حساب جراتا صلاتنا ما النبيين فإن صلحت وجا صلاة سمراج فقد أفلح نمس نليبان وأنجح نقوليسد وإن فسد وجا صلاة سن الرحمات فقد خاب نخسار نمس وخسر نخسار فإن انتقص من الفريضة شيء وجا صلاة تتواجب سين سر إرد يقول الله تعالى ربي وان الملائكة انظروا ملانا هل لعبدي من تطوع قربتك يكون صلاة سنة تقدلت خبلانا فيكمل به وجتان سيبوتني صلاة سنتان من تقص من الفريضة وواجب السر إرتكان وجتان سيبوتني سنة لفائدان سين قبضتنا آدلتني ثم بعد سن يكون سائر عمله كذلك عملنا ما كيراف كان إبي لنا كسم عملنا ما كيراف كان لين أكسم يو صلاتك كي إنك واجبة إنك عملتهي والنبي نجسون قد في كان نجف كامل سيتات وجسين واندكو تكسر فتت سنة قافتني والسنة خبات سنين سيبوتا صوم اللي والسنة قبل سنة سيبوتا حج اللي والسنة خبات سنين سيبوتا زكاة اللي صدقة خبات سنين سيبوتا عملك كجف أكسمجو فينبغي للعبد قربتش وامله أن يستكثر أجن قدفت من النوافل سنة لأجن قدفت حتى يكمل به حتى يكمل به حق سنة سنين كامل تجنيف من تقص من فرائضه وواجب كيس إسر إرد حق جسن سنة سنين قوتنيف أجن الدنيا الرسولنا لقدفت وبالله التوفيق فصل كوان الردبت في عقوبة تارك الصلاة نم تارك الصلاة عقوبة ركا يجراتا كربي ركا يجرات في جماعة نم صلاة جماعة في مساجدة دلن نمس عقوبة أكم تقبتي مع القدرة إسانا من اللي إرخى باقي اللي مساجد قدوف كأما اللي مساجد دفودا لو كتبرتي تخب كأمو مساجد دفني فلو مرقة تفر دلت نمس عقوبة أكم تقبجر قال الله تعالى رب وانن يوم يكشف عن ساق ويا قيامة ويا سربر ويفور جراتا ويا ربي فول سنة مقام لسجرات ويدعون إلى السجود كنم كمو يكديسون دي سجود يامن سجودنا ما ندنين فلا يستطيعون نمت كل سجود دندو ورّا الدنيا رتكدن سجد دلتين كجماعين دلتين سجود دندو خاشعة أبصارهم الورّا يرين ترتا ترهق خاشعة أبصارهم التي والروان سين قد خشوع خب اجون نيج افتنون مدس الناس نركهب نمت كلين كول ملة جر ترهقهم ذلة أما لا يرين قد بولير تانم كمو وقد كانوا يدعون إلى السجود الدنيا ردر سجود يامن آدمني كوتا دولت دايرانين وهم سالمون إساني نغي خبن كفيا خبن كوتا دولت دايرانين ورلين دانتي راقب الدنيا رد عقوبة سر ربين ركا وجرات ويا قيامة
وذلك قافس يوم القيامة قوي قياما يغشاهم وانم قدوسا ذل الندامة يرين قابو وقد كانوا في الدنيا كيست وانسان تهان يدعونك ورس ياما إلى السجود قر سجود ياما قال إبراهيم التيمي وانا يعني سجود بانسون إلى الصلاة المكتوبة صلاة واجبة ياما بالآذان آذان كياما والإقامة آخم كياما اللي وقال سعيد بن المسيب وان كانوا يسمعون ورسوا وردقي حي على الصلاة حي على الفلاح صلاتي كوتا ليبانكي كوتا وجاد من شوف أكاسرني ورسوا رقاي فلا يجيبون دوب يلاني نوات وهم أصحاء لساني فيا سالمون كان غيخما وفر ما ورساني تتالي وقال كعب الأحبار وان والله ربي إنك ما نزلت هذه الآية آيات تقدمبون إلا في الذين تخلفوا عن الجماعة إلا ورم جماعة رأيك بيرقبوت ملنا بيرقدمبون فأي وعيد اللي تمت أشد إرجبد وأبلغ إرئرت من هذا تنر لمن ترك الصلاة نم صلاة بردين في الجماعة جماعة ستجندلت مع القدرة على إتيانها إسانا من إرئ تخابق جماعة في ندلت وأما من السنة غير سناتي ونعقوبا نمسن وأديسا فما ثبت في الصحيحين ومخارج مسلم كيس قدما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وانا النبي لقد هممت وانا ياد أن آمر بالصلاة أغن صلاة نمر فتقام كدوب صلاة يعني رابني آخمني إجتني دلة ثم آمر رجلا ثم آمر كألين أمر رجلا نمر بأمر فيؤم الناس كدوبنا مني إمام كيتتاو صلاتي آخم عليو نمي آخم نمت كل أمرك اتباسيات نمدولة شيسران ثم بعد سن أنطلق وان ديم معي برجال يردي بفرد أولين ديم معهم حزم كإرتس تمويو إلى من حطب خران خب كان ميسن كمويو خران يعني قران ويخب إلى قوم نقر قميان نمي كمويو قران دوغدي تكوفد أتديم نلين قر قميان قمين لا يشهدون الصلاة في الجماعة تصلاة بفت جماعة دلن قر ورسني يعني فأحرق بيوتهم عليهم بالنار من وريكي يسون إبدكنان تقوبا النبي قرآن كنان عقوبة أكمل يجبدو ولا يتوعد نبيين اللون بحرق بيوتهم أجن من ورسني قب عليهم ورسني رد إلا على ترك واجب وان واجبك أكمل قد وري برادهم ملي وان من يرنم من رب من وان دقومت مع ما في البيوت سنون لين بيك نمو وان كجرا من الذرية إجوليف ووليف والمتاع ألابت كجر تنوين بيك من سن نم من الدولة كديرا كجر أنني سببت سن من الرقبون وان نبردهم كصلاة جماعي سن تكمل قدونا مغرسيف وفي صحيح مسلم وان كجرا أن رجلا نمي أعمى بلان تكن أتى النبي صلى الله عليه وسلم نبي قد فيه فقال وان يا رسول الله رسول ربي ليس لي قائد يقودني إلى المسجد نبي ربي نمي أركن خب كمساجد نجيس جير نبي ربي تمت وسأل النبي نبي قافت أن يرخص له أجنبي رخصة النوف أن يصلي أجندلت في بيته من سهست فرخص له نبي رخصة النوف فلما ولى نمشي كان دقدق لنا دعاه نبي قيام فقال وارنين هل تسمع النداء بالصلاة آدن كي أجيت يرقافت قال وارن قربتشي كان نعم إيه نغيا قال وارن النبي فأجب كوت إيجي آدن كي أجيت كوترين رواه أبو داود قديم عن عمرو بن أم مكتوم أنه أغني أتى النبي صلى الله عليه وسلم من نبي قدوف عبد الله بن أم مكتوم كن نبي قدوف فقال وانب يا رسول الله رسول ربي إن المدينة كثيرة الهوام دري مدينة كانوا كيقبن كن در بنيس ديك أكمل خب والسباع بنيس بوردا لخب وأنا ضرير البصر ألين من البلات شاسع الدار نمني سالم فقوت أي بعيد الدار وليس لي قائد ليلائمني ولي قائد لا يلائمني نمم اللي أركنا خبتك جرك أمون أركنا خبيتي تنانقون نما كسيجر كوقت صلاة الصبح فعشاء فنانجيسين فهل لي رخصة أن أصلي في بيتي نبي ربي الرخصة خبأ أغم منك كيس الدولار إلي نبي قافت فقال وان النبيين هل تسمع النداء آدن كي رقيت إلين قال وان النعم إيه نقيا قال وان النبيين فأجب كوتري فإني لا أجد لك رخصة إيجات آدن كي رقيت الرخصة سينرقو كوترين فهذا رجل ضرير البصر نمكن كنبي الرخصة لبيف نمي البلات
شكا إنمت ما يجد وانا من اللي أرقدت من المشقة إبا في مجيئه إلى المسجد وجن مسجد دب كراكنة سب سنة بجيتمت وليس له قائد يقوده إلى المسجد نمرك خب مسجد جيسلين خب ومع هذا كانوا ولين لم يرخص له النبي صلى الله عليه وسلم نبي الرخصة إن كان نيف في الصلاة في بيته أجل من سكيس الصلاة فكيف بمن يكون صحيح البصر نمم التيس فياو سليما كفيهبو لا عذر له كعذر كل خب سنرتين دوبجم ولهذا سبب تناف لما سئل ابن عباس رضي الله عنهما وجاء عبد الله بن عباس قافة عن رجل يصوم النهار نمو يجب صوم سنة صومه ويقوم الليل كالكل صلاة الليل دل شبل ولا يصلي في جماعة كامل في جماعة دلا ولا يجمع كامل يأخذ بالجمعة دلا نم كان حالا سامارا لأنه جغافة فقال وانا ابن عباس إن مات يدوي نمس على هذا حالي سنمتا كان ردي سنة إني الكندلاس لكس صوم النبو يصوم أو لكس إيجن صلاة جماعة رفين دلن كإنه خطبة دلن فهو من في النار من نار تسينات وقال أبو هريرة وان رضي الله عنه لأن تمتلي أذن ابن آدم رصاصا حق ابن آدم كن النقوتم رصاصا يعني رصاص مذابا دلالشا يعني وانا كسل دخار دلالشني بارود ويد دلالشني قرر لخانت إرقو ما في خير له سنتر دنساف من أن يسمع النداء إن آدم كده جاي ولا يجيب إني اللف إذا سلا الدنيا رجل أبو ترقو ما في شو وروي وان قديما عن ابن عباس رضي الله عنهما قال واند قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي الرب واند من سمع المنادي بالصلاة نم صلاة نم صلاة نم ياب للا بسرقي فلم يمنعه كدوبس أوين من اتباعه أجنل اللبس فانديمرف عذر أوين النبي إن قيل واندا وما العذر يا رسول الله عذر صلاة جماعنا أو ما النبي غافة قال وان النبي خوف صدى أو مرض يكان فيدب لا لم تقبل منه الصلاة نم فيدبين أوين كأمل صدان أوين كدوم آدم كي آدم لقيدو من رفين نمس صلاتي ساي نخبلا التي صلى صلاتي ندلسون من أخبرني النبي يعني في بيته صلاتها من ساد لسنبانا وأخرج الحاكم حاكم والنغوري في مستدرك سا كتاب ساك مستدرك حاكم رنين وان النقباس عن ابن عباس أيضا أما اللي قال وان عبد الله بن عباس وان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي رب وان وثلاثة لعنهم الله قم سدنا أبارس ربي داي نربين أباري النبيين كتكم من تقدم قوما نم قستك درمر كقستك إمام كيتتي وهم له كارهون إسي يعني قستون إس جبير إني درجتي إمام كيتتي كيوكان سلطان تتي نمس نم ربين أباري النبيين لميسن وامرأة الإسلام تباتت بلت وزوجها عليها ساخط كإرسيت دلن سخب إسي لم بلت إسلامتي سل ربنا أباري النبيين سديسو ورجل نمج سمع رقي حي على الصلاة حي على الفلاح نم آدنك رقي ثم لم يجيب أواتدوب آدنك سنقول الرفين نم سل نبينا ربنا أباري النبيين صلى الله عليه وسلم وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه لا صلاة لجار المسجد نمج جيرانك مسجد صلاة نساء جرت إلا في المسجد وجه مساجد كيس الدولة منه ومن جار المسجد جيرانك مسجد إن ورني علي غافة قال وانا من سمع الآذان نمي آذان كده جفتنو نم جيرانك مسجدين وروى البخاري وانقوري في صحيحه صحيح سكيست عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال وانا من سره عبد الله بن مسعود ترى من سره نمس قمتشيف أن يلقى الله غدا مسلما أغني بر غدا نسن يعني يوم القيامة بانا ويا قيامة إسان مسلمة قل لا نمي إسان أكسر بيسات كل مفيد فليحافظ آددالوتي على هؤلاء الصلوات الخمس صلاتي لواجبات شنانتا آكدا سير الددالو عبد الله بن مسعود حيث ينادى بهن فليت آدما تمسجد سنت بفدلته آكس الددالو فإن الله ربي شرع نكرتج لنبيكم نبيك يسني سنن الهدى سنة لهنوك كالربين شرعتج نبيك يسني وإنهن صلاة تنشنالين من سنن الهدى سنة لهنوك كجرت
ولو أنكم صليتم في بيوتكم يسليسا من كيسا كيسة فردلة كما يصلي هذا المتخلف أكنمي إيجي أنكم الندلت في بيته من كيسة فردلت يسلي منهم كيسة تدلة لتركتم سنة نبيكم سنة نبي كيسة نبي رياتن ولو تركتم سنة نبيكم ودى سنة نبي كيسة برياتن اللي لضللتم نبدنيد عبد الله بن مسعود ولقد رأيتنا ننوي فقرد وما يتخلف عنها كصلاة جماعة النمير رأيك كيسمون قاف زمن ينجروا قاف نبي ينجروا إلا منافق نم منافقة كمعلوم نفاق ما نسالم بكم تملي أو مريض يكان فيان تهي ملي نم مسجد ربا يكان فيان تهين يكان منافق بكم قاف زمن نبي ولقد كان الرجل نمجر يؤتى به كقدين قدفا يهادى بين رجلين كنمل دور الرو حتى يقام في الصف أغنم كان قرمو خبتني أكست قدين رفني صفكه رابنت أو حتى يجيء إلى المسجد أغنم كان قرمو خبني مسجد رفت لأجل صلاة الجماعة سببت صلاة جماعة أوروفي قافز من نبيين وين أكست دولنين كفيان تين ككيمير خبولين رفدولت كمدا ويخب كجيس لين شوف تراتي رفدولت نم منافقة كبيكا ميف نم فيان تين ملي نم مساجد الرؤول ينجري وكان الربيع بن خيثم والنتي قد سقط شقه في الفالج مقان ستوكين لكف فالج رنين كدبيشي فوري مقان توكين رقو قوت فكان يخرج إلى الصلاة غير صلاة قبدون مكن يتوكأ على رجلين نملمتي إركته يعني نميتك مقتك خبيتك كل مقتك قبي أكسد ديمانين مسجد دفن مسجد قد دفن مكان فيقال له واندنين يا أبا محمد قد رخص لك ربي إن رخص سيهن أن تصلي في بيتك أقد منك كيس الدلت أنت معذور أتن عذر خب دمك كتكو سرتي ينجر منهم كي دلت ورنين فيقول واند هو كما تقولون عذر رقم إنقبا أرنتين أكون مسان إتني ولكن أمو أسمع المؤذن نمو آدم كي رقاينين يقول كيد حي على الصلاة حي على الفلاح نم آدم كي كصلاتي كوتا ليبان كي كوتا اتشو جر رقايا فمن استطاع أن يجيئه نمي آدم كي سن رقايدوب دندي أجني تقدف ولو زحفا وتو جلبان لفرديمي أو حبوا وتو يكان لأدو لفرسخي فليفعل آتجوتين نمي ديمو دندي أكت ديمي فيو وتو نمي قرمو خبر فيه وتو جلبان ديمي رفي وتو لفرسخي قد رفي نمي مؤادن كي رقايدوب دخو دندي كفلسني كون دقبين صلاتي عرفوتين أكسي تجسني صلاتي جماعي سن عادلتوتين وقال حاتم الأصمي وان فاتتني مرة صلاة الجماعة قافتك صلاة جماعي ندبرتن إنام فعزاني نسبر سيسين أبو إسحاق البخاري وحده خف مسا فيار أبي صلاة هانتنا دبرت نقفي ربي صبركي رسيخنين إيجا ربي قدان الرسي خارقارين هك صلاة جماعي رسين دبرنا نبي وفينا صبر سيسن ولو مات ولد يسل قربان تكون الردوء لعزاني سلنا صبر سيسن أكثر من 10,000 إنسان نمكم كنا إرو قداس لا أولكم وفينا صبر سيسن أرسلاتي سنتنا دبر مصيبة يعني دينة يبوتي نمتوك وفينا إرنا عم بسنجرين لأن مصيبة الدنيا والنيسين أكسي في الليل مصيبان الدنيا لأن مصيبة الدين مصيبان دينك يسن مبوت عند الناس فلان ماتي أهون إرلافتو من مصيبة الدنيا مصيبة الدنيا نم صلاتين دلن نم يام ركوبو فنجر نم مو فيدا بكيلمان رواتين نم شفتين ركوباف مصيبة يعني مصيبة الدنيا تنا قدو نما أوليتو مالي مصيبة دينا نمي دنتي يران قبول حاتم الأصمين وكان بعض السلف يقول كيرتي ما فاتت أحدا صلاة الجماعة صلاة جماعي لم تكن لين دبرت إلا بذنب أصابه ذنب من إنه جتين استبرت مالي يو صلاة جماعي سدبرت ذنبات أجت رب سر باسه خوان وقال ابن عمر عبد الله بن عمر وانك خرج عمر يوما عمر بن الخطاب قيته ديم إلى حائط له أوروسة تمرتي تقرسي ديم فرجع قد بي عمرين كان وقد صلى الناس العصر استنا مع السرس دلت ينمي عسر أورو إني أورو رقد ديبي عسر فقويس دلة فقال عمر وان إنا لله وإنا إليه راجعون صلاة عسرتان دبرتين
فاتتني صلاة العصر في الجماعة صلاة عصرة جماع دردت أرنا دبر أشهدكم وانا مركتي سنتج أن حائطي أقورون تجنتانر رخي صلاة عصرنا دبر ستون على المساكين صدقة حيثين صدقات مساكين أن إنكن مركتنا سنتفد قبادين ليكون أجسين تاتوف صدقانسون كفارة دنبلافنا تاتوف لما صنع عمر رضي الله عنه وانا نان عمري وجد كان كار صلاة جماعنا دبرتن أغرب من كفارنا تشوف ورس الناس دخبا فده قبادين والحائط لين البستان فيه النخل أو تمرتين كيجر تبانا فصل كوان ردبت ويكون اعتناؤه وان نتود دالشنا مسلمة بحضور صلاة العشاء والفجر صلاة الصبح صلاة عشري رفيت نمي مسلمة رفو أشد دالشي ساتها فرج الجبا صلاة شفيو تمددان أمو عشري في الصبحين سين دورين جماعي فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال وان النبيين إن هاتين الصلاتين صلاة تلمان صلاة عشائي في صلاة الصبحين أثقل الصلوات على المنافقين صلاة لتان كيسا صلاة منافقة كمالية جبدين يعني العشاء والفجر صلاة عشائي في صلاة الصبح باب النبيين وقت العشائي وقتات وارد كيوهانات دنتدي بكيجر صلاة عشرين رفنا منافقة صلاة الصبح اللي يريبوا البدن رف ولو يعلمون ما فيهما يسلمون أجركي كعشري في صلاة الصبح كيجر سلنا مبيكي من الأجر كأجركي لآتوهما مثل صلاة الفجر رف في صلاة العشاء اللي ولو حبوا أتوسلا أدوا لفرس خلي لمثل إن رفا النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ابن عمر عبد الله بن عمر وانid كنا إذا تخلف منا إنسان نيوان نينتان القابز من كينا إذا تخلف منا إنسان ينمي كين نرآف في صلاة العشاء صلاة عشيدي أجن النم والإندول النفكي سرب والصبح في الجماعة في صلاة الصبح اللي أجن جماعي كي سرب أسأنا به الذن سيتي همتو تسيانا نمن والإنجر كدوب صلاة الصبح في صلاة عشيدي مسجد كي سرب سيتي همتو تسيانا سيتي سماني أن يكون قد نافق نمسنا منافق تيغرتي وليننا إيجن صلاة الصبح صلاة عشيدي مسجد النف نمسنا كما سيانا حكاية القصة عن عبيد الله بن عمرو القوارير وان رواريا رحمه الله قال وان لم تكن تفوتني صلاة العشاء في الجماعة قط ولقيه صلاة العشاء عن جماعة دولر تكنا دبرين فنزل بي ليلة ضيف الكنتوك كيسما نرق قبتين فشغلت بسببه سبب تنم كيسما سني مشغول تين وفاتتني صلاة العشاء في الجماعة صلاة العشاء تجماعنا دولر ندبرين سبب تنم كاني فخرجت وجتان بيت أطلب الصلاة في مساجد البصرة مساجدين بصرة شوف كيد ديويت أنا صلاة جماعي برباد يوم مساجد كان رفقوا دولتني قلن فوجدت الناس كلهم قد صلوا نمت فيو إن رجلا سين دولتي ترابت وغلقت المساجد كمسجدين شوف إنني شوفني ترابة مسجد درسون كيجر بصرة كيجر شوف كي وريجيت بصرة عند العراق كلاميزو فرجعت إن ديبيت إلى بيتي من كيا قد ديبيت وقلت وانا نفيند قد ورد في الحديث حديث نبي وان كي قد فيه إن صلاة الجماعة صلاة جماعة نبي دلت تزيد يرجرت درجانسي على صلاة الفرد صلاة نمشد قفا دلت ب27 درجة دقدمي شنيتين يكان درجة دقدمي تربات يرجرت حديثا كان كي قد فيه سببت سنيفو أن أرنا مر دقدمي تربة وفي دلت مر دقدمي تربة قفا دلت أو في جرين فصليت العشاء عشايتان دولار من الدبي 27 مرة مرود قدامي تربة ثم نمت يرفن فرأيت في المنام أوجو كيسة ترجل صلاة الجماعة نقبين تقوم جل دولار فرأيت ينرجل في المنام أوجو كيسة كأني مع قوم على خيل إسي أنقمتك والإنجر كانوا يمكن شفتنوا على خيل فردر جيف وأنا أيضا على فرس كألين فردرتها قومي أكسي أنا كيجر أوجو كيسة تفرجل ونحن نستبق كنولي والخلجوجر وأنا أركض فرسي ألين فردك كان هرد فلا ألحقهم أن قمتان دوم الأقبل وركان أقبض النبيل كانوا ريف والهنجر فالتفت إلي أحدهم وجتان نمتك كقمتان كيستي قركي قملتي فقال لي وانانين لا تتعب فرسك فردك كان لبين فلست تلحقنا نقبض فردك كان لبين لك نانجرين إنان قلت وانانين ولما ما في سن نقبنين قال وان النبي كان لأننا صلينا العشاء في جماعة
نوين كان سيدر أوريا كنت شفتي صلاة عشري جماعي قدلن وأنت صليت وحدك موقف منك كيس الدلت تنافون وقت كامتين رقبدو لك فردها كي لبين نانل فانتبهت الريبة دمخت وأنا مغموم أنا مركتخب حزين كقابخب لذلك عشيدي ندبرت تانرا فنسأل الله ربك وأنه ينكرن المعونة خار خارسك لأنك إني نخار قار والتوفيق أقربين إني تنخجل جوان النجالات إنه رب جواد أرجى كريم دسا وصلى الله وسلم على نبينا محمد